السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس الثاني من سلسلة دروس مايكروسوفت وورد. من بعد الدرس الأول اللي خصصناه لا ميزون فورم دو تكست بوليس باراغراف اكسيتيرا، وشفنا كيلكو زيليمون في لا ميزون باج. في هذا الدرس هذا غنشوفو أهم ما يتعلق بلا كرياسيون اي فورما دي طابلو. دونك في هاد لابارتي غادي نبداو بسكون نابيل لي طابلو. ان طابلو في الميكروسوفت وورد ممكن نعرفوه بأنه سي ان انصومبل دي لين، هو مجموعة ديال الصفوف، اي دي كولون والأعمدة، هو مجموعة من الصفوف والأعمدة. هذا هو التعريف ديال ان طابلو سو مايكروسوفت وورد. بوغ انسيغي ان طابلو كاينين مجموعة ديال الطرق غادي نشوفوهم كاملين في هاد لا فيديو، وغنبداو بالطريقة الأولى هي كنمشي لانسيرسيون، لونغلي انسيرسيون طابلو، ومن خلال هاد لا فونيتر كنحدد لو نومبر دي لين اي لو نومبر دي كولون كوم سا. الطريقة الثانية كنمشي لانسيرسيون طابلو انسيري ان طابلو. دونك من خلال هاد لا فونيتر كنحدد لو نومبر دي كولون، مثلا بغيت 10 ديال لي كولون، وكنحدد لو نومبر دي لين باغ اكزومبل مثلا 5 ديال لي لين. اوكي، دونك كيعطيني لا طابل سولون لو نومبر دي لين اي لو نومبر دي كولون ديتيرميني. بالنسبة للطريقة الثالثة كنمشي انسيرسيون طابلو ديسيني ان طابلو. دونك بالنسبة لهاد الطريقة ديسيني ان طابلو كتعطيني لا بوسيبيليتي نرسم لا طابل دون مانيير ليبر، يعني بلا ما نحدد لو نومبر دي لين ولا لو نومبر دي كولون. دونك في الاول مثلا نرسم واحد الريكتونغل باغ اكزومبل، فوالا، عاد ابخي كنرسم لي لين اي لي كولون كوم سا. دونك هنا كنقدر نتحكم في الرسم ديال لا طابل بالطريقة وبالشكل اللي بغيت دون مانيير ليبر. الطريقة الرابعة والأخيرة كنمشي انسيرسيون طابلو طابل غابيد، ou bien طابلو غابيد. هنا الوورد بروبوز دي طابلو لي ديجا كريي، دونك مثلا نختار هذا كيعطيني ان طابلو لي ديجا بلا ميزون فورم ديالو ديجا كريي، كيبقى غير نقوم بالتعديل ديالو على حساب لا دوموند ديالي وعلى حساب المعطيات اللي عندي. من بعد ما شفنا مختلف الطرق المستعملة في لا كرياسيون دي طابلو، غندوزو دابا لي بروبريتي دو طابلو، وغادي نبداو بلي ديمونسيون، يعني الطول والعرض ديال لا طابل، كيفاش نتحكمو في لارجور اي لا هوتور دو لا طابل. الطريقة هي كليك دروا بروبريتي دو طابلو لارجور بريفيري. انا جو بريفير نخدم بالبورسونتاج ماشي بالسنتيمتر. بورسونتاج مثلا 50%، صافو دير انني غادي يهبط لارجور ديال لا طابل للنص، حيت لارجور ماكسيمال هو 100%. دونك ردو لارجور ماكسيمال، يعني اللارجور العادي هو 100%. فوالا، دونك ردو 20%، دونك غادي ينقص اللارجور ديالو. اوكي، فوالا، دونك هادي هي الطريقة باش كنتحكم في اللارجور ديال لا طابل. نشوفو دابا لا هوتور. لا هوتور ça veut dire كنهضروا على لي لين سبيسيفي لا هوتور. مثلا بغيت في شاك لين يكون 2 سنتيمتر باغ اكزومبل، فوالا. اوكي، دونك هنا تزاد لا هوتور ديال هاد لا لين. بغيت نزيد في لا هوتور ديال لي لين كاملين، كنسيليكسيوني لي لين كاملين، كليك دروا بروبريتي دو طابلو لين سبيسيفي لا هوتور، وكنقول ليه بغيت 2 سنتيمتر في شاك لين، يعني في لا هوتور ديال شاك لين. اوكي، فوالا، هنا كيتزاد لا هوتور ديال شاك لين. دونك كاينه طريقه ثانيه بلا ما ندوز على بوطون دروا بروبريتي دو طابلو، ممكن انا نمشي هنا الريبون ميزون باج ونبدا نزيد في لا هوتور اي لارجور انطلاقا من هاد الخاصيه طاي دو لا سيلول.
من هنا كوم سا. فوالا هذا بالنسبة لا هوتور. بالنسبة لارجور كوم سا، فوالا كيحسب سنتيمتر كوم سا. وكاينة طريقة ثالثة هي مانيولمون، مثلا نجي لهاد البوردور اون ديفورمي لا طابل ou bien les lignes ou bien les colonnes. دونك هذه طريقة أخرى باش كنتحكم في لي ديمونسيون دو لا طابل. إلا بغيت نسيبريمي دي لين ou bien دي كولون دو لا طابل تو سامبلومون مثلا كنسيليكسيوني هاد لا لين وكنمشي هنا سيبريمي لي لين. بغيت نسيبريمي جوج ديال لي لين كنسيليكسيوني جوج ديال لي لين. فوالا كوم سا سيبريمي لي لين. بغيت نسيبريمي لي كولون كنسيليكسيوني باغ اكزومبل لي كولون سيبريمي لي كولون. بغيت نزيد دي لين كنكليكي في لا لين مثلا في واحد لا لين باغ اكزومبل هادي وكنمشي هنا انسيري دوسو صافو دير تحت لومبلاسمون دو لا سيليكسيون ولا انسيري او دوسي يعني فوق البلاصه فين انا مسيليكسيوني. الا سيليكسيونيت مثلا 3 ديال لي لين ودرت مثلا انسيري او دوسي كيتزادو 3 ديال لي لين. ونفس الشيء بالنسبه لي كولون كنسيليكسيوني لا كولون وكنمشي انسيري اما اغوش دو لا كولون سيليكسيوني ou bien à droite de la colonne sélectionnée comme ça voilà à droite ou bien à gauche. من بين الخصائص ديال لا طابل كاينه خاصيه فيزيوني ou bien كيكونوا عندي واحد المجموعه ديال لي سيلول وممكن نشركهم مع بعضياتهم. مثلا نقدر نشرك لي سيلول ديال لا لين نيميرو 1 في هاد لا طابل. كنسيليكسيوني لي سيلول كليك دروا فيزيوني فوالا كوم سا ولات عندي سيلول وحده في لونطيت دو لا طابل. ممكن مثلا فيزيوني هنا في الوسط ديال لا طابل هاد 6 ديال لي سيلول سيليكسيوني كليك دروا فيزيوني. بالنسبه للفورما دو لا طابل يعني نتحكم في الكوتي رومبليساج ديال لا طابل اي الكوتي بوردور دو لا طابل. tout simplement كندير كليك دروا على لا طابل propriété du tableau bordure et trame. نبداو ب لو ترام دو فون مثلا نختار واحد لا كولور كوم سا. اوكي هنا كنكون تحكمت في لو ترام دو فون دو لا طابل. الا بغيت مثلا غير واحد لونسومبل دو سيلول هما اللي ابليكي عليهم هاد لو ترام كنسيليكسيوني سيلول وكنمشي بروبريتي دو تابلو بوردور اي ترام كنختار لا كولور مثلا هاد لا كولور وكنجي هنا وكنقول ابليكي ا سيلول ماشي لا طابل كامل. اوكي فوالا مثلا هاد لا سيلول هادي كليك دروا بروبريتي دو طابلو بوردور اي ترام كنختار لا كولور وتنقول ليه هنا ابليكي ا سيلول. فوالا اوكي كيلونا لا سيلول سيليكسيوني. الا بغيت نتحكم في البوردور كندير كليك دروا على لا طابل بروبريتي دو طابلو بوردور اي ترام كنمشي للبوردور وكنختار نوع الخط وكنكليكي هنا على اوكا ونعاود تو نختار لا كولور مثلا ديال الخط. اوكي فوالا هنا كيتبدل اللون ديال البوردور وحتى الشكل ديال البوردور دو لا طابل. الا بغيت مثلا غير واحد لونسومبل دي سيلول ولا واحد لا سيلول كنسيليكسيوني لي سيلول كليك دروا بروبريتي دو طابلو بوردور اي ترام كنختار البوردور اللي بغيت من هنا اختار لا كولور هو الاول اختار نوع البوردور باردون. هنا كنختار شكل لارجور ديال البوردور وهنا تنقول لي ابليكي ا سيلول. اوكي لاحظوا هنا تبدل غير لا سيلول بيان لي سيلول سيليكسيوني. جميع هاد الخصائص اللي شفنا في لا بروبريتي دو طابلو
يعني هنا كليك دروا بروبريتي دو طابلو، ممكن أننا نلقاوه هنا في الريبون وبالضبط في لونغلي إما ميزون باج ولا كرياسيون دو طابلو. دونك هنا في كرياسيون دو طابلو غنلقاو ترام دو فون، غنلقاو البوردور أو بيان ستيل دو بوردور والألوان إكسيتيرا. دونك ممكن نستعملو كليك دروا بروبريتي دو طابلو، وممكن نستعملو الريبون اترافيغ لونغلي كرياسيون دو طابلو أو بيان ميزون باج. دابا ندوزو لالينيومون ديال التكست وسط لا سيلول. كنا شفنا لالينيومون دو تكست في لابارتي 1، قلنا إما هاد لو تكست يكون أدروات ولا أو سونتر ولا أغوش ولا جوستيفيي. ف لي طابلو وبالضبط تكست وسط لا سيلول ممكن ياخد ماشي 4 ديال لالينيومون، ممكن ياخد 9 ديال لالينيومون. مثلا هاد لومو ممكن يكون أغوش يعني أون هو، ولا سونطري أون هو، ولا أدروات أون هو. ممكن يكون أغوش أو سونتر، سونطري أو سونتر، أدروات أو سونتر. ممكن يكون أغوش أون با، سونطري أون با، إي أدروات أون با. 9 ديال لي بوزيسيون. إلا بغيت نتحكم في لالينيومون ديال توت لا طابل، كنكليكي على لا طابل بالبوطون دروا، بروبريتي دو طابلو، طابلو، وهنا كنحدد مثلا بغيت لا طابل يكون أو سونتر، فوالا أوكي. دونك هنا جا أو سونتر، نعاود كليك دروا بروبريتي دو طابلو أغوش، اوكي فوالا مشى لاغوش. كليك دروا بروبريتي دو طابلو أدروات، فوالا مشى لادروات. هدا كونسيرنون لالينيومون ديال لا طابل أو بيان توت لا طابل. كاينة واحد الخاصية أخرى غادي نشوفوها، هي كيفاش نقسم هاد لا طابل مثلا لجوج ديال لي طابلو. مثلا بغيت نقسم لا طابل من هنا فوالا حتى لهنا يكون طابلو واحد، وهاد لونطي تبقى اون اوتر طابل. دونك انا كنسيليكسيوني هاد لا لين وكنمشي فراكسيوني لو طابلو، فوالا فراكسيوني لو طابلو هو التقسم. بغيت نقسم عاوتاني هاد لا طابل على جوج، كنمشي لكرياسيون دو طابلو أو بيان ميزون باج باردون، وكنختار فراكسيوني لو طابلو. دونك عندي هنا 3 ديال لي طابلو. دونك هذا فيما يخص لا ميزون فورم أو بيان نتحكم في الفورما ديال لا طابل مانيوالمون، يعني أنا اللي كنحدد واحد المجموعة ديال الخصائص. إلا بغيت نستعمل دي فورما أو بيان دي ستيل لي بروبوزي باغ لو مايكروسوفت وورد، مثلا سيليكسيوني هاد لا طابل ونمشي هنا غنلقى مايكروسوفت وورد كيقترح عليا واحد المجموعة ديال لي طابلو، هو كيتحكم في لا ميزون فورم وفي الفورما ديال لا طابلو كومسا فوالا. إلا ما بغيتش نخدم دون مانيير مانيوال أو بيان بغيت نخدم دون مانيير اوتوماتيك كنستعمل لي ستيل دو طابلو. دونك كان هذا أهم الأشياء اللي ممكن أنها تتعلق بلي طابلو في الميكروسوفت وورد. كاين دوطر زيليمون، مي هادو هما العناصر المهمة اللي خاص كل مبتدئ في ميكروسوفت وورد يعرفها كونسيرنون لي طابلو. إلى الملتقى إن شاء الله.